السلام عليكم، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير وكنتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي ندوز لكم نشرح الشابتر الثالث من الماركتينغ ديال بروميير اني تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس اي تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون. على بركه الله نبداو الشابتر الثالث تيهضر على لي زيتود ماركتينغ. Donc les études marketing كاين ثلاثه، كاين les études documentaires, les études qualitatives et les études quantitatives. كل وحده غادي نشرحوها بوحدها وغادي نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم وعندي غادي نعرفوا لوبجيكتيف ديال كل وحده فيهم. ان شاء الله تبعوا معايا الفيديو ديال الاخر، هذا الفيديو حتى الاخر باش تقدروا تفهموا مزيان. غادي نركز على الاشياء او لا الحوايج المهمين اللي كتحطوا في لي فان موديول اي في لي فان فورماسيون. وكيف ما غادي نقول لكم، كيف ما قلت طبيعه الحال في لي فيديو اللي فاتوا، بالنسبه لهاد لي فيديو تنشرح فيهم كل شابيتر بوحدو، تنعطي لي كيسيون اللي بوسيبل تحطوا في الفان موديول. اما بالنسبه للفان فورماسيون لي كيسيون ديالو تيكونوا دو فاصون جينيرال، غادي نحطهم في الريزومي، غادي نبقى نقولهم في الريزومي ديال الماركتينغ اون جينيرال. فاش نكمل لي شابيتر كاملين غادي ندير ريزومي ديال الماركتينغ وغادي نقول فيه لي كيسيون ديال الفان موديول ديال الفان فورماسيون، باسكو في لي فان موديول امبوسيبل انهم يركزوا على لي ديتاي. داكور، في الفان موديول في الفان فورماسيون عفوا ما تيركزوش على لي ديتاي، تيدوي دو فاصون جينيرال، تيكونوا لي كيسيون دو فاصون جينيرال. بالنسبه لكل شابيتر يتشرح بوحدو. علاش نشرحو بوحدو؟ على حساب لي فان موديول، باسكو لي فان موديول تيهزو بواحد البورسونتاج اللي كبير لا نوت ديال الكلاس تهز. داكشي باش خص كل شابيتر تفهموه بوحدو باش كومسا يكون عندكم اي كيسيون يقدر يتحط تجاوبوا عليه وتكونوا فاهمين لي شابيتر مزيان. على بركه الله غادي نبدا هاد chapitre الثالث ديال les études de marché. Les études marketing doivent permettre d'obtenir des informations dont la finalité est de réduire le risque de l'entreprise face à un avenir incertain. Donc هنا تيقول لك les études marketing كتمكن من انهم يكونوا عندهم toujours des informations là, les probabilités, les possibilités, les risques, les opportunités, les menaces اللي ممكن اي حاجه ممكن تجي لاي انتربريز كتكون عندهم ديجا واحد ليتود مسبقه عليها. يعني في اي شركه ما يمكنش تلقى شي حاجه جات هكاك، ازمه جات هكاك، فابل طود موتيفاسيون جا هكاك، ما كاينش حاجه كتجيك. دونك ضروري خاص هاد لي زيتود تكون باش كومسا نعرفوا البرودوي ديالنا فين غادي و سوسيتي فين غادا الديفلوبمون ديالها. دونك غادي نبداو ان شاء الله بلي ديفيرون سورس ديال لي ديفيرون سورس دانفورماسيون، يعني مصادر مختلف المصادر ديال المعلومات اللي كتقدر تجيبهم لونتربريز. كاين لي سورس بريمير، لي انفورماسيون سون كوليكتي سبيسيالمون بار ايتود ان بوين سبيسيفيك. يعني هادي لي انفورماسيون تيجيو تتدار واحد ليتود ديال واحد البوين اللي خاصه. مثلا كيفاش غادي نشرح هادي؟ شنو بغيت نقول؟ بحال دابا مثلا واحد البرودوي غتشرح واحد الحاجه وحده كتركز عليها فيه. دونك هذه هي ليتود بريمير، يعني كتركز على تركز على واحد البوين سبيسيفيك، واحد البوين خاصه في هذيك السوسيتي، هي اللي غدير ليها ليتود وغادي تركز عليها مزيان وتكون بيان ديتايي. كاين لي سورس secondaires, les informations ont déjà été collectées par un organisme ou par l'entreprise elle-même dans un but général. يعني كيكونوا لي انفورماسيون ديجا اورغانيزيهم لونتربريز ومقاداهم بواحد لو بيت جينيرال ديالها. بيان سور راه معروف هو انها تزيد بداك البرودوي ديالها الخدام. كاين لي سورس اكسترن، لانفورماسيون اي ريولير اور دو لونتربريز، يعني لي انفورماسيون كيتجابوا خارج من لونتربريز. كاين لي سورس انترن، المصادر الداخليه. لي انفورماسيون provient de l'intérieur même de l'entreprise، يعني هاد لي انفورماسيون كيكونوا من الداخل ديال لونتربريز. بالنسبه لي سورس بريمير فيهم اكسترن و انترن. اكسترن كاين سونداج
pour étude les attentes des consommateurs d'un longtemps وكاين interne étude l'étude de l'attitude de vendeur vie زعما interne يعني المعتقدات قال لك هنا تنديروا دراسه للمعتقدات ديال الفوندور تجاه البرودوي لحقاش داكشي اللي كنعتقد انا تجاه البرودوي هو باش غادي نبيعو الا كنت انا كفوندور انا هذاك البرودوي كيبان ليا انه موفيز افير دونك امبوسيبل ان داك البرودوي غادي يتباع اولا غتكون عنده واحد لوغمونطاسيون انا خدام باغي نشيفري وباغي نجيب واحد الشيفر دافير ولكن كسونتيمون ديالي تجاه داك البرودوي كيخلي ديما عندي ديك الطاقه السلبيه تجاه البرودوي دونك ما غاديش تباع موفيز افير ديما كتكون واحد ليتوج تجاه البرودوي لحقاش الا ان شاء الله ابري من يعني في لي ستاج وفي هذا غادي تشوفوا انه الا جات شي انا دزت من واحد التجربه ديال انك كتكون في واحد البوين دو فونت ويعني هذيك لي بوين دو فونت كتبيع واحد البرودوي مختلفين ديال الشركات اي جات واحد الشركه شرحت البرودوي ديالها دارتو ديطاياتو هذا وكتعطي لي فوندور الناس اللي خدامين تما انهم يوتيليزيو كوم كادو يوتيليزيو داك البرودوي يكونوا هما كونطون ومقتنعين بداك البرودوي ديالهم انت غير فوندور ما غادي تنفعني بو انت غير خدام في ديك الشركه اللي انايا عطيتها داك البرودوي تبيعو في هذيك البوين دو فونت اللي عطانا البرودوي تبيعو ولكن اشنو نو الهدف ديالو هو تيقول لك انك فاش تيشرح لي برودوي تيعطي واحد البريزونطاسيون البرودوي ديالو تيقول لك انا اهم حاجه عندي هي تكون انت كفوندور مقتنع بالبرودوي عجبك لان الا اقتنعتي به انت راه اقتنع به الكليان وعجبو وغادي ياخذو كاينين لي سورس سكوندير résultat de recensement article de revenus thèse étudiants يعني تتكون comme des résultats des synthèses des études وكاين interne statistique de vente comptabilité statistique احصاء ولا comptabilité بطبيعه الحال وهنا غادي ندوزو نشرحو بالتفصيل لي زيتود دوكيومونتير بلاتي بعدا لي ديفيرون تيب ديال لي زيتود لي زيتود كاين لي ديفيرون تيب كاينين ثلاثه كاينه دوكيومونتير كاينه كاليتاتيف وكاينه كونتيتاتيف غادي نشرحو كل حاجه بوحدها وغادي نركزوا عليها باش كنتو تفهموها مزيان لحقاش الا فهمتوها صافي راكم فهمتوا لي زيتود ديال الماركتينغ وما غاديش تلفوا فيهم بالنسبه لي زيتود دوكيومونتير لا ديسكوليش دي زيتود la quasi-totalité des études marketing de but par une étude documentaire, notamment sous forme de presse exploitation. قال لك هنايا les études documentaires d'escalage consistent à réunir des informations internes ou externes de l'entreprise. يعني هاد les études documentaires كتركز على l'étude ديال les informations interne ou la externe ديال l'entreprise يعني كلشي كيكون sous forme des études des papiers يعني ما كيكونوش فيها les chiffres تتكون ce sont des hypothèses de travail, nombre de concurrents, part de marché, publicité, prix, distribution يعني اي حاجه علاقه عندها بالانترن ديال لونتربريز دونك حنا عرفنا الانترن ديال لونتربريز يعني اي حاجه عندها علاقه بالداخل ديال لونتربريز غير كنخرج على لونتربريز يعني كنخرج للكليون كتولي اكسترن دو لونتربريز لوبجيكتيف ديالها افيني لا ديفينيسيون دي اوبجيكتيف de l'étude a proposé des hypothèses de travail, décrit la structure de l'offre, nombre de concurrents, part de marché, définir les influences majeures capables de modifier la situation ou les tendances de marché. يعني tout ce qui concerne l'étude documentaire qui compte sous forme des études, des hypothèses يعني تكون ce sont des structures de travail اللي تيحطون les commerciaux ou les directrices commerciales. On va dire d'abord les études qualitatives. L'approche qualitative est utilisée lorsqu'on veut étudier les motivations profondes de l'individu. يعني les études qualitatives كتركز على l'étude ديال الموتيفاسيون ديال الكليان ديال l'individu parce que كنخدم فيها على l'image اللي باغي الكليان
إلا كانت ليماج اللي باغي الكليان اللي كاينه داكوغ كتكون واحد الموتيفاسيون اللي كتاورينتي ديما الكليان، هذيك الموتيفاسيون كتاورينتي ديما الكليان لاشا بلا ما يحس. Les études sont des réactions inconscientes qui orientent l'action des individus vers la recherche d'une satisfaction. Donc la motivation ديما كتورينتي الكليان باش يقلب باش يساتيسفي هذاك البوزوان ديالو. الا انا خدمت على الموتيفاسيون ديال الكليان دونك توجور تنكون ساتيسفي ليه والبوزوان ديالو. Les études quantitatives, l'approche quantitative est fondée sur l'utilisation des méthodes statistiques. On peut répondre à des objectifs variés de la description à l'explication de phénomènes mesurables. يعني l'étude quantitative كتخدم على des nombres numériques, elle a des statistiques, elle a دي غرافيك. يعني فيما تشوف دي غرافيك دي ستاتيستيك كتعرفها انها دي تيد كونتيتاتيف. هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم وهذا هو الشرح ديال كل ايتود فيهم. بهذا تنكون ساليت هذا الشابيتر. كنتمنى تكونوا فهمتوا. يعني هذا الشابيتر فقط كيركز لك على لي زيتود اللي كاينين في الماركتينغ. كاينين 3 ديال لي زيتود خصكم تعرفوهم ولا ديفيرونس ما بين كل ايتود ولا ديفينيسيون ديال كل ايتود خصكم تركزوا عليها. هذا الشيء هو اللي مهم لحد الان في هذا الشابيتر. ما تنحاولش شي حاجه اللي ماشي مهمه ما كنشرحهاش، ما تنحاولش نكثر عليكم. يعني انا تنشرح لكم دابا من هذا فاش قريت انا كما كتشوفوا راه قدام صافي لونطون دابا صافي 4 presque 4 ans عندي. دونك تشوفوا حالته مكرفص. انا هنا تركز لكم كيف ما قلت لكم على الحوايج المهمين والحوايج اللي غادي تحطوا بالنسبه لهذا الشابيتر في الفان موديول او لا في الفان فورماسيون. يعني شنو هما لي زيتود. ولا تيعطيك واحد تكست ياك وتيعطيك فيه مثلا الا شفتي داك التكست فيه chiffre, nombre, chiffre d'affaires, تيقول لك ستاتيستيك سونداج او غيقول لك اش من ايتود هذه غتقول لي ايتود كونتيتاتيف. الا عطاك كوم ايتود يعني كبابي شنو نقول لك دي زيتود اللي مكتوبين ما فيهم لا لي شيفر لا حتى شي حاجه كيتسموا هذاك دي زيتود دوكيومونتير. يعني اللي كيهضر لك فيهم على الكونكورون على البار دو مارشي كيتسموا دي زيتود اللي كيتعتمدوا على لي دوكيومون. ce sont des études documentaires. الا عطاك شي تكست كيهضر فيه على الموتيفاسيون ديال الكليان يعني كيخدم على ليماج ديال الكليان هذيك دي زيتود كاليتاتيف. دونك هنا هادو هما لي كيسيون اللي تحطوا اولا تيقول لك لا ديفيرونس ما بين كل ايتود اولا قول لي اشنو هما لي ايتود ديال الماركتينغ اللي كاينين. كنتمنى الفيديو تكون عجباتكم ونتمنى تكونوا كتمشيو معايا بالخط وكتفهموني مزيان. الا عندكم شي سؤال او اللي عندكم شي اشكال خليوه ليا لتحت. ما تنساوش سبسكرايب وشير القناه ديالي وما تنساوش ابوني وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش حتى هما يفهموا. باسكو انا فاش كنت كنلقى دي بروبليم باسكو الماركتينغ بوحدو تجيب البروف تيشرح لك بواحد الثمن اللي غالي بزاف وماشي كاع الناس ممكن انهم يجيبوا لولادهم دي بروف للدار. دونك من الاحسن ان تعمل فائده وكل شيء فهم وبلا غراتويتي. شكرا لكم كنبغيكم بزاف. صلوا فراسكم.